الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما خصوصا على الخلفاء الراشدين أبو بكر الصديق عمر فاروق عثمان ذي النورين وعلي وحسن حسين وخاتم الجنة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى أمائه المعظمين عند الله وعند الناس أبي عمرة الحمزة بالفضل العباس وعلى الأمام العشرة المبشرة الذين بايعوا تحت الشجرة اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم فيا أيها الحاضرون رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون তোমাদের কাজ আছে না হ্যালো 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 একটাই মাত্র কালেকশন হবে, আপনারা দয়া করে 20 টাকার নিচে কেউ দেওয়ার চেষ্টা করবেন না। যাদের দেবেন আমি নাম বলছি তারাই শুধু উঠবেন। ইসুফ ভাই, মোল্লা ইসুফ ভাই।